انه نحن بشهر رمضان احيانا غير المسلمين بيعملوا افطارات لاهداف اجتماعية او سياسية. وصل البعض ببعض المسلمين بيدعوا غير المسلمين اللي هن اصلا مش صائمين. هناك فئة تعمل مع الإسرائيليين منذ عقود. حطوا شجرة، حطوا منظر طبيعي، حطوا طفل. أعتذر من كل العرب والمسلمين، الصورة السيئة الموبوءة التي نقلت عن المرأة اللبنانية من خلال ما يسمى بالتظاهرات والتجمعات. تصور مثلا أنا بحط الصورة مع بوس إنه هي عم ما في شيء بس.